السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اتمنى ان تعجبكم الفيديوهات اللي دا انزلها. طبعا نفس ما تشوفون من الفيديو مال اليوم، من عنوان الفيديو اليوم راح نحكي على اهل التركات وش قاعد يسوون فلوس وشنو شغلهم، لان اكو عدة اشغال اهل التركات يسوون. اكو منهم يروحون بعيد، اكو منهم يشتغلون قريب او بالمدينة. اذا انت جديد على القناة، أنا اسمي محمد من العراق، خصيصا من الموصل. أهلا وسهلا بيك، وإذا أنت راجع وشايف فيديوهاتي من قبل هم أهلا وسهلا بيكم. فخليكم ويانا حتى نسولف على ايش قد ياخذون أهل التركات، وإن شاء الله ما أطول عليكم. نبدي نفس اني شغلي، خلينا نقول اني بالمدينه دائما كل يوم ارجع البيت، من اخلص ارجع، خاصه هنا في فيرجينيا الساعات مالتهم تفرق. اكو من يعني ياخذون من $20 خلينا نقول لل 35 36 دولار بالساعه، لان اني لوكل، اني اظل بالمدينه ولو اطلع ولايه ولايتين بس هم اظل بنفس المكان، وينحسب انه اشتغل داخل المدينه فينطوني بالساعه. مرات يسووها قطعي، اذا يسووها يعني مثلا اذا ايام اروح على فيلادلفيا هيك مكان 4 ساعات 4 ساعات ونص يحسبوها قطعي، او يسووها بالمايل، بس هاي مرة واحدة سووها وياي بهاي الشركة. شيء ثاني او ثالث، الشركة مالتي اللي انا اشتغل بيها هم عندهم نفس الشغل. تطلعون مثلا خلينا نقول الاثنين على الحمل، تظلون تباتون بيا مكان تروحوا له، والثلاثات ترجعون تباتون بالبيت، والاربعاء ترجعون تطلعون، يعني بالاسبوع بس تنام مرتين برا البيت. وثالث مرة اذا تحب بس تطلع مرتين، اذا تطلع 3 مرات، مرات ثالث مرة تروح نفس اليوم وترجع. اني بالساعة، هذا اللي يطلع يروح بعيد بهاي الشركة اللي انا اشتغل بيها ياخذ بالسنت تقريبا 60 سنت على المايل. هذا يعني مو هو يسوي اكثر من اللي انا اسوي الساعة، تقريبا 200 300 دولار. تكثر اكثر من الباي تشيك مالتي. تشيك مالتي تقريبا 400 دولار، بس مو هواي، يعني من ال 200 لل 400، هذا الفرق بيني وبينه. وهسه نيجي طبعا على اهل التركات اللي يطلعون بعيد، يروحون مرات اسابيع شهر، اكو منهم ما يعجبهم يرجعون فدائما دا يشتغلون. هذول حسب، هذول اكو شركات ينطوهم قطعي، اكو شركات ينطي مثلا قل له بالنص، مثلا البنزين علي وعليك، وانطيك نسبة من الشحن. طبعا السائق اللي يشتغل عند شركة نفس الشيء، اكثر الاوقات يحسبوا له بالمايل. هنا خاصة من 60 سنت ل 80 ل 88 سنت يحسبوا له بالمايل، حسب الخبرة مالته، لان الخبرة حيل مهمة. وين ابو شركة ينطي التراك مالته اللي واحد صار له كم شهر يشتغل او سنة سنتين، فحتى بالانشورانس اهل الشركة الانشورانس يصير اقل عليهم، لان هذا عنده خبرة وصار له هواي يشتغل بهذا المجال. اذا تحسبوها وتريدون مثلا تشوفون هذا ايش قد يسوي، لان هذا هم صحيح يشتغل 11 ساعة باليوم يسوق. تشوف المايل مرات اكو ازدحامات يمشي مايل اقل، مرات شيء عادي. فهذا اذا يستلم من 50 سنت ل 88 ل 80 سنت، ومرات اكو اشخاص يسوون دولار وشوية حسب الشغل، لان كل ترك والعربانة ياخذ فلوس عليها الشكل. كل الاشخاص يطلعون يعني 1500 1600 1300 حسب الشو مترهم. مرات اذا تسوي 3 لود او 4 حمولات بالاسبوع كل شيء يختلف. فبس بين هاي من خلينا نقول من 1200 لل 2000 تسوي هيك اذا قطعي. شيء اكيد هاي تجيك، بس انت بعدين عليك التاكس، يعني هاي مو صافية تجيك. هاي الفلوس الكلها احكي بيها مو صافية، صحيح انت تجي بس يقطعون منها شوية على مود، خاصة اذا انت سنجل ما متزوج ما عندك اطفال ياخذون منك اكثر. واهل العربانات، اكو عربانات تختلف. اكو العربانة العادية اللي ما بيها براد، هذيك العادية. اكو اللي بيها براد سعرها يصير يختلف. ليش؟ لان هم عليها بنزين ولازم تفول العربانة بنزين، لان عندك هم محرك يشتغل حتى يبرد لك البراد. وعندك الفلات بيد، هذول اللي مرات يحملون بيهم خلينا نقول حجر ما حجر خشب، من هذول السوالف، واخلي لكم الصور على الشاشة. واكو
الاوفر سايز لود، هذول اللي يكون اللود مالتهم الحمل هم كبير وهم وزن وهم عريض. يعني لازم دائما يكون سيارات وياك قدام ولي ورا، ما تطخ اي جسر عالي او ناصي او هيك سوالف، لان هذول دائما واحد قدامك واحد وراك، حتى ما يخلون مرات سيارات تفوت بالنص. مرات حتى الشرطة لازم تطلع وياك على مود الحمل. فهذا يختلف سعره وفلوسه عن مثلا اني حتى لو طالع خارج الولاية اختلف اني عن هذاك. اني بس اجي اطبق يحملون او ينزلون الحمل خلصت، بس هذاك لا، هذاك شغله اكثر شيء اكيد. ولو بالفلات بيد هذاك هم لازم يطلع هم يشنط الاغراض حتى يخلي عليها احبال، لازم يتاكد من كل شيء حتى ما يصير شيء وما يوقع الحمل. نقول اذا مثلا السائق العادي او بالبراد او غير البراد، خلينا نقول اذا ياخذ 70 سنت بالمايل، ابو الفلات بيد ياخذ خلينا نقول 80 سنت او اكثر شويه، لان هذاك شغله شويه اكثر يطلع ويحزم الاغراض، ولازم يتاكد انه كل شيء تمام، لان اذا يصير شيء ترجع عليه شيء اكيد. طبعا نجي على سائق الشاحنات، اللي هم دائما الناس اللي يقولون هم يسوون فلوسه هواي، اللي يسوون فلوسه هواي، ودائما الناس يقولون يسوون فلوس والسوالف. اي تاكيد هم يسوون فلوس، بهذا يعني الوقت التعبان هم يسوون فلوس، لان اذا واحد ما دا يسوي فلوس ليش مخلي الشاحنه عنده؟ ليش دا يشتغل بداله يعني يروح يشتغل الغير ناس، بس يكون سايق وما يهمه، بس يسوون فلوس. بس هم لا تنسون عنده هواي شغلات، لازم عنده انشورانس، تأمين على الراس الاشتراك، على العربانة، زين، على المواد اللي بالعربانة، الأغراض، المنتج، هذا لازم هم هاي كل شهر لازم يدفع انشورانس عليها. إذا لا سامح الله اطق عنده تاير يصير شيء، هاي كلها عليه. إذا يعطل لازم يصلح، مرات يصلح لازم المحرك كله، لازم هاي هم عليه، كله عليه، لأن هو صاحب التراك، يعني منو راح يدفع غيره؟ وبعدين لازم يدفع الرقم سنويا مال التراك، تقريبا 1200 ل 1500 سنويا لازم يدفعها. هاي نفس ما قلنا من عدا الانشورانس، من عدا البنزين، من عدا الخطورة، ويسوي فلوس صحيح، بس لازم هاي هم يشيلها على صفحة، كل ما يجي تشيك لازم هاي كلها يعزلها، لأن عليه دفع كل شهر. واكو لما تفوت على كل ولاية لازم تدفع هم ضريبة، لأن انت فايت من هاي الولاية، فهاي كل 3 اشهر تجيك ولازم تدفعها. واكو طرق تستعملها، الهاي واي الطريق السريع، هذا هم لازم بوقته تدفعه، او يجيك بعدين ورقة بالبريد وترجع هم تدفعها. فهاي كلها عليه. صحيح يمكن هو يسوي 8000 او 10000 بالاسبوع خلينا نقول، بس يعني هواي عنده صرفية، لازم يعرف شلون يشتغل. وشي ثاني احب اقوله، اهل التراكات اللي بس سواق عند الشركة، عند اي شركة، اذا لوحدك تطلع تفرق عن اذا اكو مرات 2 يطلعون. الاثنين اللي يطلعون دائما التراك ما يوقف، هذا يخلص ساعاته، الثاني يبدي ساعاته الاخ، واحد ينام واحد يسوق، فهذا تاخذ فلوس عليها اكثر. ليش؟ لان مو بس توصل الحمل سريع، لان يعني مثلا اكو ناس يريدون ثاني يوم او ثالث يوم على السريع يريدون الحمولة، فيدفعون عليها اكثر. فاذا انت عندك شخصين توصلها اسرع شيء اكيد. فهذولا اذا الشخص الواحد بالاسبوع ياخذ له 1200 1300، هذول الشخصين كل واحد مثلا ياخذ له 2000 بالاسبوع. هاي يعني اذا متعامل ويا الشركه وهاي مقطوعه ما يهمه كل شيء، بس يسوق ياخذ له 2000 بالاسبوع. وابو ال1000 وشويه كذلك نفس الشيء، نفس الشغل، بس يسوق. بس هذاك يوقف اذا واحد لوحده. الاثنين دائما الترك ما يوقف، ما يرتاح. يعني هل الناس تسوي فلوس؟ اي تسوي فلوس، بس اكيد الشغل صعب، وانت دائما دا تسوق ولازم تكون مركز. ايش قد ما تطلع وتروح وتسوي حمولات كل اسبوع، 3 حمولات 4 حمولات حسب الطريق. اذا تروح مكان بعيدة مرات تسوي 3 حمولات، اذا تروح مكان ابعد تسوي حمولتين، مرات مكانات قريبة تسوي 4 حمولات. فحسب كل واحد ايش قد ما يشتغل وايش قد ما يوصلها
على الاسرع يوصل له الحموله ويرجع ياخذ حموله الاخ ويرجع يطلع مره ثانيه. فشقد ما تشتغل وبيك حيل تشتغل الفلوس تزيد بعد اكثر. ومو دائما جارنتي انه صاحب التراك ياخذ 8000 بالاسبوع، ونفس الشيء مو نفس صاحب اللي يشتغل عند الشركه ياخذ له 2000 بالاسبوع. خاصه اهل المايلات مرات تروح مايلات قريبه، يعني صحيح مثلا تسوي 2000 بالاسبوع 2000 مايل، اذا تحسبها على 60 70 سنت هذا الاسبوع سويت 2000 مايل، الاسبوع الجاي يمكن تسوي 2500، الورا يمكن تسوي 1500. فتضربوها مثلا 2000 مايل في 60 سنت تطلع هالقد عندكم، فحيل سهله. ان شاء الله ما طولت عليكم الفيديو، واذا طولت انا اعتذر، بس اكو شغلات لازم تنحكي، واذا تريدون ادخل بعمق بهالسوالف وش قد بعد ياخذون وشنو اليوم مالتهم يكون، خلوا لي بالكومنت وان شاء الله اجاوبكم او اسوي فيديو عليها. اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون مشاركة بالقناة ولايك للفيديو، ولا تنسون فعلوا الجرس حتى دائما من انزل يجيكم اشعار. ان شاء الله بشوفكم فيديو جديد، مع السلامة.